كيف تمام؟ والله كويس. كنت وين انت؟ كنت مع اصحابي هنا. طوالي انت مع اصحابك، طوالي مع اصحابك. انا الليلة انا هسه كنت ماشي افتشك. انا الليلة عشان تشوف البله الثقيل اللي عندي live خطير. جاهز انت؟ جاهز، لكن انت ما قاعد تجيب اسامينا. بجيبك، لكن الليلة دي والله الجماعة دي بلهم لك بل. ارح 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 ارح. وين؟ انتوا بجيبكم في ال live يوم بصبروا. ارح. جماهير شعبنا الوفي، إننا الآن نقف وقفة عز وإجلال وإكبار. إننا اليوم في هذا ال live، يلا يا اخوانا شيروا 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 يا اخوانا شيروا شيروا. ال live ده الليلة فيه بل ثقيل، بل فيه ثقيل، الليلة ثقيل. الليلة حنقول كل حاجة، الليلة حنقول كل حاجة وبصراحة وبرجاله. نحن ان شاء الله لما نتكلم ما في زول بنخاف منه، نحن بنخاف الا من الخالقنا بس. والناس ديل كلهم، الناس ديل كلهم يا ولد مالك مالك يا ولد، الناس ديل كلهم ما نحن ما بنخاف منهم، والله نحن ما بنخاف الا من ربنا. ربنا الليلة زارعنا غير الله يجي يقلعنا، زارعنا غير الله يجي يقلعنا الليلة، ونحن بنتكلم كرجال. ايها الشعب السوداني، ايها الشعب السوداني، يجب ان نناضل، يجب ان ناخذ حقوقنا قوية قوية من هؤلاء. يا ولد مالك مالك يا ولد مالك، ما بتجيني عوجه، ما بتجيني عوجه. يجب أن نأخذ حقوقنا من هؤلاء الناس. يجب حق المواطن أولا، المواطن أولا، المواطن آخرا. انتوا مجرد يا ولد يا ولد يا ولد مالك. أيها المواطنون الشرفاء، نحن الآن في هذا اليوم العصيب نطالب بكل حقوقنا. واي أمشوا في الباب ده منو؟ أمشوا في الباب ده منو؟ ابوك وين؟ ابوي قاعد بيجاي. وابدا لن نلين ولن نستكين، وحنطالب بكل حقوقنا، وحنقف ضد اي حاجات، اي حاجات احنا حنقف ضدها. اصله ما حنسكت، ما حنسكت ابدا والله. ايوه. إخوة الإيمان، حديثنا اليوم عن الصوم.